اذا انت واقف وفاتت من يمك سيارة وبيها جنازه، شلون نعرف بالجنازه زلمة لو رجال؟ اذا نسوان هواي معناته زلمة. شنو زلمة ورجال؟ اذا بالتابوت شلون نعرف زلمة لو رجال بالتابوت؟ اي يصيحون. لا، اذا ما صح السيارة وفاتت من يمك. بعد وين اعرفوا جنازه بس؟ بالجنازه ما تعرف الزلمة لو رجال. شنو زلمة لو رجال؟ بالجنازه. هو زلمة نفس الرجال. اذا فاتت من يمك جنازه شلون تعرف الزلمة لو رجال؟ يعني هسه انت واقف فاتت من يمك سيارة، شلون تعرفها؟ جنازه مال زلمة لو رجال؟ ترى زلمة رجال نفس الشيء. شلون يقول ما اعرف. غير امشي وياك حرام. اذا فاتت من يمك سيارة وبيها جنازه شلون تعرفها زلمة لو رجال؟ بيها جنازه؟ اي، شلون تعرفها زلمة لو رجال؟ بالتابوت. ما لا اعرفه، لازم ورا رجال، ما عندي خبره بهاي السوالف. يعني ولا مرة لا رايح ولا مرة. بجنازة؟ بالضبط، ولا مرة. يعني شايف هسه جنازة. سيارة وبيها جنازه مم. ما تعرف الزلمة لو رجال؟ لا. اذا انت واقف وفاتت من يمك سيارة شلون تعرف الزلمة لو رجال؟ من السواقة تختلف. السياق؟ ايه، تختلف بين النساء والرجال. اذا هسه انت واقف منها وفاتت سيارة بيها جنازه شلون تعرف الزلمة لو رجال؟ هذه اجابه. جنازة. اي. والله صعبة هاي، شلون اعرفها؟ يعني ولا مرة شايف جنازه وعارفها؟ شايف جنازة بس ما اعرف. ايوه. يعني ما تعرف. لا، ما اعرف إيش زلمة تفاصيل. لو رجال بالتابوت شلون تعرفه؟ ما اعرف والله. ما تعرف؟ ايه. زلمة لو رجال. ما اعرف والله. ما ما يعني ما اعرف هالتفاصيل. ما عندك خبره. ما عندي خبرة بهالسوالف. شكرا جزيلا. حياك الله، ما شايفني جنازة انا. ولك زلمة لو رجال بالتابوت. ما شايفني جنازة اسف اليوم. يلا. السلام عليكم. حبيبي غالي. اذا فاتت من يمك سيارة شلون نعرف الجنازة زلمة لو رجال؟ شوف جاي يفكر هسه، جاي يفكر على راحتك. أوه. راح يطق له باكيت كامل. هو ما يلعن. السلام عليكم. عليكم السلام. اذا انت واقف وفاتت من يمك سيارة شلون جنازه، فاتت من يمك جنازه، شلون نعرفها زلمة لو رجال بالجنازه؟ وشنو زلمة رجال؟ شنو الفرق؟ اللي بالجنازه. شنو الفرق حبيبي؟ شنو الفرق؟ زلمة رجال.